من دون مبالغة يمكن فليك هو المدرب الوحيد حاليًا اللي قادر يرجّع مستوى أي لاعب بالعالم، مهما كانت الظروف حتى لو كان اللاعب منتهي، فمثلًا دي يونغ كلنا شايفين إنه مستوى اللاعب أصبح سيء، واللاعب لا يقدم أي إضافة أو فائدة لبرشلونة وهذا كلام الإعلام والجمهور، ولكن بالفترة الأخيرة كل ما ينزل دي يونغ برشلونة يتحسن، اللاعب عم بيقدم مستويات ممتازة، واليوم لما احتاجه برشلونة مكان بيدري اللاعب سجل وقدم مستوى عالمي، فيرمان لوبيز مستواه جدًا متراجع وصار له 5 6 مباريات ما بدأ أساسي مع برشلونة اليوم لما احتاجوا الفريق بديل لأولمو المصاب وبتوظيف مثالي من فليك تحول لوبيز لماكينة مساهمات سجل هدفين وصنع هدفين وليفاندوفسكي كنا شايفين مستواه بسبب تقدمه بالعمر مهاجم عمره 36 سنة ولكن بسبب المنظومة الهجومية المرعبة لفليك ليفاندوفسكي هو هداف الدوري الإسباني وهداف دوري أبطال أوروبا حتى فيران توريس بآخر 4 مباريات مساهم ب3 أهداف نعم لا يزال يمتلك نقاط ضعف ولكن لاعب مؤثر مع فليك وبيساهم بالأهداف من الدكة وكأساسي الحال الأرعب من دون شك فليك كيف حول لاعب مادة للسخرية كان وغير مرغوب فيه أصلا ببرشلونة للاعب مرشح حقيقي للكرة الذهبية مثل رافينا أداء قوي ومساهمات لا تتوقف شوفوا قوة فليك جمهور برشلونة كان متشائم قبل اللقاء بسبب التشكيل اللي بدأ فيها فليك من دون بيدري ولا جافي ولا أولمو ولا ليفاندوفسكي ولا أراوخو ولا إنيجو مارتينيز ولا بينيا ورغم كل هذا فاز بالسبعة